السلام عليكم، انا في مدينة تيارت، هنا في حي لاكادات، الملعب الجواري هذا هم وقفوا عليه يعني اصحاب الحي، هم وقفوا اصحاب الحي يعني وما عجبتهمش ال qualité هذه. راه جا رئيس البلدية وزاد شاف النوعية هذه تاع ال quatre، قالوا هذا ال quatre هذا ما يتبلاصاش في الملعب. ها وين هذا ال quatre هذا يقعد اسبوع ولا اقل يتقطع، وراكم تشوفوا. روح لل tapis. ها وين راهم جايين فيك هذا ال tapis هذا الطارطو كما تقولوا ثم عشب اصطناعي. عربي، ها. ها وين راه كاع خاوي هنايا. ها، شوف، هذا ماهوش تاع ستاد. ها شاف فانيك رئيس البلدية فاك ما عجبش، قالوا عاوده هذا. خاوي كاع ها خاوي. وين هاك تشوف حتى في les tubes هادو، الاعمدة هادو راكم تشوف فيهم. يعني هنايا كان من قبل هنا كان خادمينه بال six، واليوم جابوا له ال quatre، يعني ال quatre هذا ما يشدش حتى اسبوع. وحنا نشكروا الرئيس البلدية راه وقف مع اصحاب الحي. لا كثر خير سيد الرئيس، راه جا شاف الموضوع بلا ما نهضروا هنا وما عجبوش الحال. شاف ال tapis annulé، شاف ال grillage قالوا قلعوا. ذاك المقاول راه يقول نقلع نقلع، ما نعرف ال maire على بالو سمع بوكو كاع شاد وقال ما نخدمش ندي صوالحي، نخدم حاجة كيما كل مش حاجة. كلشي راه باين. ها ال tapis راه هذا تاع ديكور ماهوش تاع لعب. ها وين نروح نعاودو نشوفها، نروح فين. tapis تاع عراس وتاع هذا ديكور، هذا ديكور. ها خاوي خاوي. ال grillage راه جاب 3 3.5. وكنا دايرين لك وكنا وكان دايرين كان ال huit، كان ال huit هذا يطرطق هذا. وراه جا السيد الرئيس وراه شاف شكاين. de bonne qualité في وخلينا عند السيد الرئيس كثر خير وماني راه جا وشافنا. هيا صحيح. لا لا ما خلوش يخدم لنا حاجة مليحة ولا راه قاعد ما يتخدمش. اي واحد. حاجة مليحة يخدم. وحنا نشكروا رئيس البلدية جا وقف مع اصحاب الحي لاكادات، يعني على ال qualité هذه تاع الحديد. حتى رئيس البلدية ما عجبتوش ال qualité هذه، فهيك نشكروا رئيس البلدية. ان شاء الله بربي يعني يشوفوا يعني الموضوع هذا ويشوفوا لنا qualité زينة، parce que علاه الصاد هذا اذا تخدم لازم يشد مده طويلة، ما يروحش كيما هكا كيما نقولوا في ظرف تاع اسبوع ومن بعد يتقطع السلك هذاك. ان شاء الله هذه تكون رسالة. هاي هنا فاني قال لك تاع الماء هنا اللي يهودوا الماء هنايا يتحجر الماء، يعني هنايا ما كاينش، ما جارين. حنا قال لك بلي شوف كيف يديروا هنا يبيرسوا ولا باش الماء يهود ما يقعدش محجر هنا. هاي هذا ملعب جواري حي لاكادات، ونشكروا رئيس البلدية كي وقف معاهم هنايا. هاي والسلام عليكم.